انت تحكي على العام اللي بعده، بعد ما مشيت للسعوديه. على العام اللي بعده ما العام هذاك ما لعبتش على خاطر فما شكون حاب يحطك hors liste، خرجك prêt، خرجت prêt. خرجت prêt ورجعت censé نرجع في ال groupe. انا السيد هذا اللي تحكي عليه انت تكلمت قبل بجمعه، قلت له كيفاش راهو باش نرجع في ال groupe ولا خلينا نشوف حياتي، معناها خلينا خاطر انا قاعد معناها اللي لعبت معاهم في السعودية قعدت en contact معاهم باش نشوف اموري، يا باش نرجع لغادي une fois pour toutes يا باش نرجع في ال groupe ونرجع نلعب، مش نلعب معناها نرجع في ال groupe le minimum. ترجع لطف عليك خويا، شبيك رجعت، ما تخافش، بعيد هاني وكرمت. نعمل لك ال paparazzi، نجم نقول اسمه انا السيد هذايا؟ أه والله تنجم تقول اسمه، نجم نقول وين، ما عندي حتى مشكله. راني عندك الجرأة بتقول اسمه. تحب تقول وانت قول وانا نقول، ما عندي حتى مشكله. هكا كتبوه في الكومنتات déjà، هم يحبوه برشا في سوسه، من كثر ما يحبوه بعد شهر من début saison تنحى. باهي، مهدي العزيمي ما كانش يحبك، ومهدي العزيمي فسخ لك ال contrat بطريقة خايبة شوي، معناتها ما فسخش contrat العبد، فما حتى الجمل قالوا ما يجيوش، معناتها نتاع امور فلوس وامور حاجات ما تجيش مع joueur باش تفسخ له ال contrat. هو المشكلة اللي انا قبل بجمعه من reprise des entraînements كلمته في التليفون، قلت له كيفاش انا ال situation تاعي، قال لي لا tu seras dans le groupe وكل. انا مريقل، la veille تاع ال reprise j'ai message على الواتساب في 35 joueurs، نلقى روحي hors liste 35 joueurs، معناها مش 20، مش 22، مش 22 ولا 25، 35. طلعوا جماعة من الكبار وانت ما طلعتش وقتها وانت ما ترينيتش. صحيح، نهز تليفون كيفاش، يقول لي فما groupe B باش ترينيو وحدكم. باهي الفازة، قلت له ما خلي قلت له خلي ترينيو على شنو؟ عندي سؤال. كلمك سأل عليك بعد ما مرضت؟ ليه مش يكلمني، ماذا بيا ما يكلمنيش، انا ما نحبش نكلمه déjà. انا moralement تو مريقل، خاطر كان يكلمني تو نتاكي باش نقول له علاش تكلم فيا، ما حاجتيش، c'est bon. معناها الفازات les gestes هذوما نتاع pour faire plaisir وكاهو لا. كلمني سي حسين جنايح يرحم والديه، برشا كلموني à part الدكتور وديع الجاري والدكتور وجيه وزير الشباب والرياضه، هو معليش يكلم فيا، معناها لا باش يزيدني لا باش ينقص لي شيء في حياتي، عرفت؟ عاد خلينا نكمل لك. قال لي فما groupe شي ترانيو الصباح تمشي ترانا معاهم. قلت له ليه، راني انا ما نمشيش نترانا معاهم، هاني قاعد في دارنا، كي تلقى حل كلمني. قال لي مريقل، شنو الحل اللي تراه؟ قلت له فسخ لي علاش، قلت له تو نجيك نتقابلوا وتنحكيو، معناها علاش باش. قال لي جملة والله لا ننساها اقسم بالله، بتاع واحد ما نجمش نوصفه، ما لقيتلوش وصف حتى تو. قعدت سلام سلام كيفاش، قلت له شنو تو؟ قال لي انت تحب تفسخ؟ قلت له علاش تحبني ما نفسخ، شنو السبب؟ الجملة بتاع الفلوس، الجملة بتاع الفلوس. كمل كمل. قلت له شنو السبب اللي يخليني ما نفسخش، معناها كان انا عامل fin saison باهيه مع الماضوي، لعبت معناها les matchs في الاخر لعبت وماركيت وكل، ونقولوا ماهيش repère، ومشيت للسعودية ولعبت ورجعت، كان ماكش تلقاني في ال groupe، معناها انا بعيد برشا، انت علاش مخليني؟ قال لي لي on aura besoin de tout le groupe ودرا شنو، بدا يحكي لي بالتكلم معناها بالفرنسي ومتاع هذيك بتاع باش يغمك، وانا وقتها c'est bon ماشي، عندي حاجة بركة باش نحكي فيها معاه اللي هي نحب نفسخ معناها. قال لي جيب لي 100 مليون، عملت له هكا، قلت له تو انت chef d'agence في بنكه، فما compte bancaire في البنكه نتاعك فيه 100 مليون محطوطة à côté؟ يا اخي قال لي بكل صحة رقعه. الجملة كالشهيره هي هي. قال لي وفلوس السعودية وينهم؟ قلت له شنو مشيت تكور معايا انت معناها طالب في السعودية؟ داكشي انت لعبت معايا mi-temps mi-temps ولا قال لي وين المشكل؟ l'Étoile صرفت عليك فلوس، نحبوا نرجعوا فلوسنا. قلت له اه صار هي هكا الحكاية معناها بيع وشريه. قلت له انا ما عنديش 100 مليون، راني مروح، نزيد خمم في عقلك وتنحكي. ولا واحد ما عادش رجعت لسوسه وقتها، ما عادش رجعت له باش نقابله، خاطر ça sert à rien، ظاهر بال négociation نتاعو بال façon اللي يحكي بها مانيش نوصل معاه حتى حل. بعد فصل. تعديت نحكي مع سي رضا، الحقيقة كان متفاهم وكان واعي. والمشكلة اللي سي رضا متفاهم والاخر يحب ياثر عليه، اللي لا نحبك لا نصبر عليك، لا نصبر عليك. حسيلو فما حاجة انا لحد حتى فما حاجة لحد حتى المشكلة اللي زاد ضرتني اللي هو خلاني مهطلني برشا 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 باش فسخني في الاخر. معناها باش انا حتى les choix ماشي يقعدوا لي برشا. heureusement وقتها قعدت en contact انا والدكتور وجيه الجريء على العرض تاع اتحاد بن قردان، خاطر وقتها كيما قلت لك situation ما نعرفش على روحي نفسخ مانيش نفسخ، فهمت؟ هو زاد ضيع لي برشا وقت في ال situation. ليه برشا عباد، لا برشا عباد يتخيلوا زاد، لا برشا عباد يتخيلوا بن قردان obligation. انا نعرف بن قردان مش obligation، كانت عندك offre من برا، كانت عندك.